ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. كل سنة وانتم طيبين بقى بمناسبة عيد الأضحى. وهنعمل بقى كفتة العيد، ولازم كفتة العيد تكون مميزة كده ومختلفة عن كل مرة نعملها بتكات جديدة النهاردة. وأول حاجة فيها ان احنا مش هنعصر البصل من ميته ونسيب مية البصل وناخد التفل بس، لأن مية البصل دي هي اللي هتدينا الطعم الحلو بتاع الكفتة، وهي اللي هتخلي الكفتة طرية وجوسي جدا. مش وهنعرف كمان ايه اللي بيخليها معانا متماسكة مش مفرولة. شايفين الكفتة جوسي جدا طرية وانتوا بتاكلوها كده متماسكة، فيها الندغة كده بتاعت الكفتة الجاهزة. مش مفرولة خالص ولا هتفك منكم من على السيخ. هنشويها كمان على الفحم. في تكات كتير في الفيديو، تابعوا الفيديو للآخر. اول حاجة معايا هنا نص كيلو من اللحمة المفرومة، ويكون فيها نسبة من الدهون. انا هضيف عليها كمان حتة دهنة كده اولية، تبشروها بالمبشرة على الناحية الناعمة، هتديها طعم ونكهة حلوة قوي. بعد كده بقدونس مفروم نص حزمة، بصلاية متوسطة بالمية بتاعتها سواء مبشورة بالمبشرة او في الكبة، ما تعصروش منها المية خالص زي ما هي كده بميتها. هنحط بقى ملح وفلفل حسب الكمية اللي انتوا هتعملوها. رشة من السبع بهارات او بهارات اللحمة او جوزة الطيب او بهارات الكفتة اللي بتفضلوه. هنا المكون كمان معانا اللي هيخلي الكفتة ناعمة ومتماسكة وهيشرب كده السوائل النشا. هنحط معلقتين من بتوع الأكل ممسوحين من النشا على النص كيلو. هنحط كمان نص معلقة من البيكنج باودر، ده اللي هيخلي الكفتة هشة معانا وتنفش. تلاقوا صبع الكفتة نافش كده، مش ناشفة كده، ومش الصبع مش رفيع كده وناشف، لا، هتخلوها كده هتلاقوها ايه منفوشة كده ومش مكتومة. اهم خطوة بقى في الكفتة بتاعتنا وهي العجن. لازم نعجنها كويس قوي لمدة كده 10 دقايق. تعجنيها كده كويس جدا، عايزاها تتعجن زي العجين اكنك بتعجني كده عجين، لغاية ما تلاقيها معاكي كده لونها فتح كده. هنا كمان كنت بضيف معلقة صغيرة من البابريكا، بتديني لون كده حلو. والعجن بقى اهم حاجة لغاية ما تلاقوها لونها كده افتح وبقت عاملة انسجة وخيوط زي ما هتشوفوها كده دلوقتي. بجد الكفتة بتاعتنا دي مميزة جدا، جربوها بالطريقة دي. ومية البصل يا جماعة بتدي طعم رهيب وطراوة للكفتة. شايفين هنا الانسجة؟ بصوا عملت خيوط كده كده تمام وزي الفل. بشيل بقى ايدي منها كده، بغسل ايديا واغطيها بكيس كده وادخلها التلاجة لمدة ساعة او نص ساعة. هنجهز بقى الخليط اللي هنصبع بيه. معايا طماطمية صغيرة مبشورة على الناحية الناعمة، معلقتين من الزيت، رشة ملح، رشة فلفل اسود، رشة بابريكا. لو عندكم كمان مية بصل او ممكن تبشروا بصلاية كده صغيرة تاخدوا المية بتاعتها. هنخلطهم مع بعض، دول اللي هنصبع بيهم الكفتة عشان يدونا كده اللون الحلو. بعد كده هنسيبهم بقى ونجهز شوية طحينة كده. هنحط بقى على الطحينة ملح وفلفل اسود، فصين من الثوم المفروم، رشة شطة، معلقتين من الخل، وعصير ليمونة. وهنفكهم بقى بمية دافية. هحط كده المية الدافية واحدة واحدة، واقلب لغاية ما اوصل على للقوام اللي احنا عايزينه. في الوقت ده كده احنا حاطين الكفتة تتشمع في التلاجة، بنعمل الطحينة بتاعتنا. وبعدين بقى لو هتعملوا جنبها بقى شوية مكرونة، هتعملوا رز اصفر. انا كنت عاملة جنبها رز اصفر، ما سويتوش معاكم عشان ما اطولش عليكم الفيديو، كنت عاملاه معاكم قبل كده. هنا بقى الطحينة شايفين قوامها بيتقل كده معايا، بزود شوية بشوية المية لغاية ما اوصل للقوام المظبوط. بعد كده بدخلها بقى التلاجة عشان تبرد وتسقع كده معايا. اخر حاجة معلقة صغيرة كده من الزيت تديني تلميعة كده للطحينة بتاعتنا، وادخلها التلاجة بقى عشان تسقع. هنا الكفتة بقى خلاص بعد ما سبتها نص ساعة او ساعة الا ربع كده اتشمعت. هنيجي بقى عشان نصبعها، يا اما على السيخ ده وده افضل عشان بيكون عامل فراغ كده في الكفتة من جوه، يا اما لو ما عندكيش السيخ ده عيدان الشيش طاووق تحطي 4 5 كده مع بعض، او مفيش ده ولا ده قلم كده يكون عريض شوية او ايد المعلقة حتى. بس هو الافضل حاجة السيخ ده عشان بيخليها مجوفة كده ومفرغة من جوه، بيبقى فيها فراغ كده من جوه، ما تبقاش يعني ان هي مكتومة. بعد كده هو بقى بايديا من الخليط اللي انا عاملاه ده
وبصبع كده الكفتة متماسكة معايا، العجينة بتاعتها مظبوطة جدا جدا، متماسكة كده على السيخ. بعد ما بصبعها بهز كده السيخ، مش بتقع منه، حتى لو شويتيها كده بالسيخ مش هتقع ولا تفك منك ابدا. شايفين متماسكة ازاي؟ وبروح سحباها كده بالراحة. يبقى هنا ضروري تجربوا الكفتة بمية البصل، ما تعصرهوش. حطوا معلقتين الكفتة بيدي تماسك ليها، معلقتين سوري النشا بيدي تماسك للكفتة، بيديها نعومة، بيديها طراوة. مية البصل بتخلي الكفتة طرية كده زي ما قلت لكم، فيها يعني الليونة كده، متبقاش ناشفة مش مفرولة زي ما اوقات كده بنلاقي الكفتة بتاعتنا تكون مفرولة وناشفة كده. بعد كده بقية الخليط اللي كنت بصبع بيه بالفرشة كده، وهديها دهنة عشان تديني اللون الحلو كده. بعد كده بقى بكون مسخنة الفحم بيولع بقى، بس يعني بعد ما يكون خلص كده الدخانة ويكون الفحم ولع كويس. برص كده الكفتة، بحط الشبكة الأول تسخن عشان الكفتة ما تلزقش فيها، وبرص كده الكفتة. مش بتاخد تسوية كتير، وفي نفس الوقت ما تخليش الفحم يعني يكون والع كتير او تهوي كده كتير عشان الكفتة تستوي معانا كويس. بحط كده قرون شطة وبصل من القوارم الصغير، ممكن تحطوا طماطم بتتشوى معاها. بقفل عليها كده الشبكة، وكل شوية بقلبها من الناحية دي للناحية دي، يعني كل دقيقتين 3 اقلبها من الناحية دي للناحية دي لغاية ما تستوي معايا وتاخد اللون الجميل اللي انتوا هتشوفوه دلوقتي. وبتطلع معانا اجمل واحلى كفتة، بجد لازم تجربوها بالطريقة دي. شايفين صبع الكفتة متماسك وطري، وفي ندغة وفي شدة ومطة كده رهيبة، بجد مختلفة جدا. شايفين العصارة اللي جوه صبع الكفتة؟ ده دليل ان الكفتة بتاعتنا طرية مش ناشفة خالص. شايفين بقطعها بتشد كده معايا، فيها ندغة. بجد رهيبة رهيبة. شايفين الشكل؟ يعني حطيت بقى كده في الاطباق الفويل تحتها كده بقدونس، يعني بنقدم بشكل كويس كده يفتح النفس كده زي تقديم المطاعم. وعملت شوية سلطة خضراء وشوية رز أصفر والطحينة بتاعتنا، وأكلة كده زي العسل. بألف هنا وشفا لكل اللي يجربها. لو وصلتوا معايا لغاية هنا ما تنسوش اللايك والاشتراك، وأشوفكم على خير في فيديو جديد.